خوتي السلام عليكم. اليوم عندي لكم واحد الطريقة واعرة بزاف ديال المقلق اللي بغى ينجح في الباك ومضمونه 100%. المهم الحوايج اللي غادي نحتاجو مسطرة باش نعبرو، وقلم يكون من الاحسن يكون رقيق B2 بحال هذا، واي produit ديال المسيح ديال الزجاج. غادي نعبرو هنايا تعبر شي 4 سنتيم ولا 5 سنتيم. المهم انا غادي ندير 4 باش ملي تقطع عاود ديرها في يديك تكون صغيرة بحال هكا على هاد العبارة هكا. ومن بعد غادي نكتبو شي حاجة بهاد القلم هذا. ومن بعد غادي ترش بهاد ال produit. وغادي تشدو كلينكس غتنشفوه بحال هكا. وتخلوه حتى ينشف واحد شوية. ومن بعد ها الباك.